السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة رياكت جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش زدنا قلنا كونتاكت، ولكن خصنا حنا الريل تايم داتابيز، يعني يكون داكشي اللي كنزيدوه يتافيشا اوتوماتيك، يعني يتافيشا في الحين. فانا كنت غلطت في واحد الباكيج وما غاديش نحتاجه، راني ملي كنت كنستالي لا عطاك هاد الايرور هادي هنا. فغير هذا سبسكريبشنز هنا اس سبسكريبشنز، هاد سبسكريبشن ترانسبورت دبليو اس فسبسكريبشنز الى عطاك. المهم انا راني رجعت انستاليت وبلا به، حيت ما عرفتش وقيلا ملي كنت خدام ملي كنت كنصوب البروجي وقيلا كنت غادي نخدم به، والله ما بقيت عاقل حتى شنو كيدير. حيت انا باش كنت خدام وقيلا ما باش بغيت نحل شي مشكل ولا، وقلبت وقيلا لقيت هاد الباكيج هذا وانستاليتو ونسيت كاع شنو كيدير، نسيتو حتى شنو كيدير. ودابا ملي عطاني ايرور عاد فكرتو. المهم حنا ما غاديش نحتاجوه سواء انستاليتيه ولا ما انستاليتيش. حنا المهم عندنا دابا اللي غنحتاجو هما هاد لي باكيج هادو اللي هضرنا عليهم، اللي هما مشيو الباكيج بوينت جيسون اللي هما هاد الابولو كاش ان ميموري. هذا غادي يدير الكاش لي دوني ديالك. مثلا انا درت اكتواليزي، فحيت عندي نفس لي دوني فغادي يعاود يافيشي لنا نفس لي دوني بلا ما يدير ابل وحده اخرى لا بي اي. حتى الا كانت شي حاجه جديده غادي يافيشيها. وهاد ابولو كلاينتس هو اللي غنخدمو به بلاصه ابولو بوست. وهاد ابولو لينك دبليو اس غادي نزيدو به لو لين باش يولي كيدعم لنا السبسكريبشنز. فغادي نمشيو نعاودو نرجعو فين كان عندنا داكشي زدناه هنا في الكلاينت. فهنا الكلاينت غنديرو دي موديفيكاسيون. هنا اول حاجه بلاصه ابولو بوست ابولو كلاينت، حيت راه الى عقلتي في اول فيديو كنا درنا ابولو كلاينت وعطانا الايرور. من بعد غادي نديرو الامبورت لواحد الحاجه سميتها ويب سوكيت لينك فروم ابولو اللي زدنا ابولو لينك دبليو اس اللي هو هذا. وغادي نريكوبيريو نديرو الامبورت واحد الحاجه عاوتاني سميتها ان ميموري اللي قالنا قبيله ان ميموري كاش اللي قالنا خصك ديرها، اللي قالنا خصك تزيدها في الكلاينت اوبجيكت هي هادي ان ميموري كاش. وغنريكوبيريوها منين؟ من ابولو. ها هي كاش ان ميموري. دابا شنو عندي هذا؟ شنو هذا؟ منين خرج هذا؟ عرفت منين خرج هذا السطر؟ دابا عندنا الويب سوكيت لينك. فهنايا قلنا كلاينت ايكالا نيو ابولو كلاينت. فهنايا كاين اختلاف من هادشي اللي كنا دايرين من قبل. حيت الا رجعتي لداك الدوكيومونطاسيون اللي كنا شفنا قبيلات فغادي تلقاهم بانهم دايرين هنايا اللينك، وهاد اللينك هذا كيساوي لنا نيو ويب سوكيت لينك اللي هو هذا. فاللينك كيولي بحال الويب سوكيت. الا سبق لك خدمتي بالويب سوكيت هو اللي كيخدموا به في الشاط باش لي ميساج كيبانو في البلاصه، يعني كيتسمى ريل تايم داتابيز. فردينا اللينك قلنا كيساوي لنا نيو ويب سوكيت لينك. وعاد هنايا غادي نعطيوه اليوري ديالنا ولا لو ليان ديالنا غنعطيوه هنايا لداخل البلاصه هادي. ملي غادي نعطيولو لداخل لو ليان ديالنا غادي نعطيولو بعض الاوبشنز. كياخد دي زوبسيون نقولو اوبشنز حتى هو اوبجيكت. وهاد الاوبشنز هذا فيه ريكونيكت ترو، يعني اون فوا لي دوني يتبدلو فهو غادي يتعاود عاوتاني يتكونيكطا مع لا بي اي ويريكوبيري. اون فوا يحس بان شي حاجه تزادت جديده غيعاود يتكونيكطا. فهذا هو المعنى ديال هذا كونيكت ترو. وهنايا خصنا نخدمو بالكاش كيف قلنا. كاين واحد البروبرتي سميتها كاش وغادي نعطيوه نيو ان ميموري كاش، يعني باش الا كان عندنا غير الكاش بلا ما يحتاج يدير لنا عاوتاني ابل لا بي اي، يعني ريكوبيري غير داكشي اللي عنده في الميموار. فهذا ما كاين في هذا الجزء هذا اللي زدنا. دابا غادي ندوزو نزيدو اول سبسكريبشن ديالنا كيف قلنا، واللي غادي تعوض لنا الكويري اللي كنا زدنا من قبل. فغادي نجي عاوتاني هنا عندنا ميوتيشن كويري، غنزيدو شي دوسي نسميو سبسكريبشنز وهادي، وغنزيدو فيه فيشي نسميو سبسكريبشنز
subscriptions.js. وهنا داخل هذا الفيشي غادي نديرو نفس داكشي اللي درنا من قبل import ديال GQL from Apollo Boost. وهنايا غادي نيكزيكوتيو كيف قلنا السبسكريبشن ديالنا اللي زدنا هنايا. فهاد السبسكريبشن غنسميوها get contacts ديال. فغادي نزيدو قلنا السبسكريبشن نسميوها get contact اللي غادي تاخد GQL. وهنايا غادي يكون عندي الاخر هنايا غادي يكون عندي السبسكريبشن اللي غنزيد هنا. غنديرو غير الاكسبورت. غادي نجي نكوبي هاد لابارتي هادي وغادي نزيد السبسكريبشن ديالي هنايا. فعقل بان عاوتاني السبسكريبشن كتكون مسبوقه بسبسكريبشن. كويري قلنا مسبوقه بكويري. الميوتيشن سبسكريبشن. دابا حنا درنا الاكسبورت خصنا غير نخدمو بها. فين غنخدمو بها في الاب ديالنا. دابا بلاصه داك يوز كويري اللي درنا غادي نديرو يوز سبسكريبشن. فكاين واحد الكويري اللي كاين واحد الهوك اللي سميتها يوز سبسكريبشن هي هادي. وهنايا هاد السبسكريبشن غادي نعطيوها يوز سبسكريبشن بلاصه يوز كويري. وهنايا هاد جيت كويري غنريكوبيريوها سبسكريبشنز والدوسيي والفيشي اللي هو نفس الفيشي subscriptions. فهذا دابا مكان. دابا غادي نجيو نتيستيو ونشوفو واش هادشي اللي درناه هو هذاك ولا عندنا شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. غادي نديرو اكتواليزي باش الا دازت الامور بسلام. غادي نمشيو مباشره للابديت. غادي نديرو دابا ملي لا دازت الامور ما كان عندناش ايرور غادي ندوزو لا موديفيكاسيون. نشوف واش عندي شي ايرور شفتو بقى مبلوكي تمايا. فمازال هذا عاد كي اكتواليزي ما عرفنا كاع المشكل. تبلوكا لنا هنايا. فهنا ما كاين حتى شي ايرور. هنا ما كاين حتى شي ايرور. فهو عاد كيكومبيلي داكشي اللي كان من قبل. حيت شي خطرات كيبقى مبلوكي السيرفر. في حالات ما الا بقى لك بحال شي خطرات كيبقى مبلوكي لك بحال هكذا كتشوف كدير اكتواليزي وما كيخدمش. هنايا ما كاينش. فاجي دير كنترول سي هنايا في السام ديالك. دير كنترول سي هو ملي غدير كنترول سي غيبدا اكزيكوتي. فهنايا كاين شي حاجه get contact is not exported from subscriptions هي هادي subscriptions export const get contact. فنشوفو دابا get contact راه حنا ريكوبيرينا اخايا البيضاوي. حنا اخايا غادي نجيو نهزو هذا ما عرفتش علاش ما. فهو عاد كيكومبيلي. عاوتاني درت كنترول اس فشي خطرات كيبدا كيتعكس السيرفر. فالمهم الا كان شي اشكال دير غير كنترول اس هو راه كيعاود. فنشوفو الا داز قلنا غنزيدو. فاش اصلا انا عندي الباسي ما فهمتش ثقيل بزاف. عييت ما درت جميع الحلول ما فهمتش فين كاين المشكل بالضبط. ولا خصو صافي خصو نرميوه ونشوفو شي حاجه اخرى. شي اللي بان لي انا فين كاين. فهادي هي علاش انا عاد عرفت هذا السي. فهاد السبسكريبشنز عاد عرفت انا منين جاتني. حيت هنايا في هاد الابولو لينك دبليو اس كيحتاج هاد السبسكريبشنز ترونسبورت دبليو اس. صافي سي بون دابا عاد عرفتها. ولكن دابا خصنا نرجعو نانستاليوها. فغادي ندير بوز نانستاليها هي انا وانستاليها حتى انت. دير ان بي ام انستال سبسكريبشنز ترونسبورت دبليو اس. فانا مني ما شفتهاش حسابني ما غاديش نخدمو بها. ولكن راه هي هادي عاد عرفت انا منين جاتني. حيت انا فاش خدمت البروجي كان عطاني هاد الايرور هادي ومن بعد انستاليتها.
حيت انا شفت ما داير لا الامبورت في حتى شي جهه، قلت انا واقيلا هادي راني غير انا خدمت بها، نسيت انا كاع علاش درتها. فهذا هو البلان ديالها، هذا هو يعني هي كيخدم بها هاد الابولو لينك دبليو اس كيحتاجها. فالمهم غادي نكوبيوها، غادي دير ام بي ام، دير ام بي ام انستال، وغادي دير اونطري على ما دوز ونعاودو نرجعو، على ما تانستاليها ونعاودو نرجعو نكملو. دابا سيدي من بعد ما راه تانستالا وديماريت انا السيرفر ديالي، بعد ما تانستالا داك السبسكريبشن دبليو اس غاديمارينا السيرفر ديالنا. مازال عندي هنايا شي حاجه واقيلا مكاياش، هادشي ديال قبيله خصني ناكتواليزي. فكاين شي ايرور قال ويب سوكيت شي ما نص بي ايدر دبليو حقا نسيت مزتش حيت فاش كنزيدو هاد الويب سوكيت، خص دائما اليو ار ال يكون مسبوق بالدبليو اس اس. هما دايرينها شنو كتعني ويب سوكيت سيكيور ولا ويب سيكيور سوكيت، ويب سوكيت سيكيور يعني باش كتكون امنه، فهمتي المعنى ديالها هو ويب سوكيت سيكيور. فغادي نجيو لهنايا فهادشي دابا بزاف الناس ولا ديفلوبر اللي انا اللي متبعهم بزاف بيهم، فاغلبيه كاين اللي كيفضل انه يخدم GraphQL، كاين اللي لا. علاش؟ حيت على حساب هادشي، حيت كل مره كتبان حاجه جديده وهادشي يعني في الوقت الحاضر. اما هو من ناحيه كفريم، من ناحيه لا جيستيون ديال لا بي وهادي ما عندك داكشي واعر بالحقيقه توقع، حيت فاش كتبغي تريكوبيري انت كيعطيك كلشي. فهو يعني غير كيما شفنا النيم هادي كيريكوبيري لنا النيم، بغينا الحاجه اللي بغيتها فهو في الحقيقه داكشي طوب. ولكنني دابا مع لي زوتي اللي كاينين دابا فمازال خص الوقت، يعني كل مره كيديفلوباو كيتزادوا حوايج جدادين، فمازال خص الوقت، خص واحد الوقت كتير باش على ما تستقر الامور، باش اون فوا تبقى تخدم بحاجه وحده. فدابا كل مره كتلقى حاجه جديده فهمتي. فالمهم غادي تحيد غير داك HTTPS اللي كنا دايرين وغتبدلها ودير WSS يعني ويب سوكيت سيكيور. فدابا هو عطاني المسائل ديالي. الا جينا اجوتينا شي واحد مثلا علاوي، الا اجوتينا هذا، فإلا درنا فاليدي فهو تزاد شتيه العلاوي هو هنايا. فهذا مكان، هذا هو السبسكريبشن، هو انك اون فوا كتاجوتي فكيتاجوتا عندك هنايا. فعجبك هادشي جيم بارطاجي وتابونا، مازال كاين الجديد ديما غيكون الجديد. ما عجبك شي حتى هي جيم بارطاجي فهمتي. ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نشوفو لا موديفيكاسيون ولا سوبريسيون. غنزيدو لي بوطون ديال الموديفيكاسيون. البوطون ديال الموديفيكاسيون غتكون بحال هكذا حتى هي مودال كتلونصا كيتافيشا فيها الكونتاكت اللي غنموديفيو ومن بعد كنموديفيوه. ولا سوبريسيون راه غتكون حاله ساهله، كتكليكي كيتسوبريما الكونتاكت. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.